عفي عباس المستعجل، شلون احنا؟ هذه احسن؟ okay خلاص خلي هاي احسن. شوفوا هذا مضمار سباق مال حصين مدري ما شنو، ما اعرف. هذا سلطان احمد؟ لو الفاتح لو شنو هذا؟ اي هذا سلطان احمد. شباب هذا السلطان احمد. ناخذ لنا صورة وياه. شباب كليبات لا تقصرون، اللي ما يسوي كليب اليوم شو اسمه.